لو مهتم بجديد ومفيد في عالم التطبيقات اشترك في قناتي وأنا هقولك وظيفة كل تطبيق، مزايا وعيوب. نكري غولف تطبيق بحث الوظيفة، تطبيق محمله 5 مليون مستخدم، تقييماته 4.7 من 10، 141 ألف مراجعة على التطبيق دوت يا سيدي. لو انت لسه متخرج ومعاك كورسات ومعاك آه، دبلومات ومعاك لغات ومعاك تقدر تعمل سي في على التطبيق دوت، خصوصا لو انت عايز بقى شغلانة في السعودية، في الكويت، في الامارات، في يعني اي دولة من دول الخليج، في عمان، في البحرين. كل الأماكن ديت هتقدر تلاقي أكتر من 55 ألف وظيفة موجودة على التطبيق. طبعا بالنسبة لعدد التحميلات 5 مليون، مش مفيش تكافؤ ما بين 55 ألف وظيفة موجودة على التطبيق وما بين 5 مليون. بس كل صاحب عمل بيبقى بيخش بيشوف على البروفايل بتاعك، بيعمل إعجاب مش عارف إيه، أنت بتبقى عندك معلومة عن الحاجات ديت. وطبعا كمان تقدر تخش على صاحب العمل نفسه، او تخش على طلبات او متطلبات صاحب العمل، تعرف هو عايز ايه. طبعا ده بيساعدك ان انت تعرف سوق العمل عايز ايه، او ايه اللي مخليك متأخر في التوظيف لحد دلوقتي. هل انت مش معاك اللغة تانية؟ هل انت مش معاك دبلومة؟ هل انت المفروض تعمل ماجستير؟ هل انت محتاج كورسات؟ هل انت كل الحاجات دي تقدر تعرفها، لان انت بتقيس سوق العمل وبتعرف متطلبات سوق العمل عايز ايه، عشان تقدر تبقى مواكب لطبيعة الاعمال والاشغال والوظائف الموجودة في الوطن العربي، خصوصا لو انت عايز تسافر بره بلدك اللي انت فيها. طبعا تقييمات التطبيق مميزة جدا. الناس اللي دخلت على التطبيق بيجي لها إشعارات أول بأول إن في حد صاحب عمل طلب أو عجبه السي في بتاعها، إن في ناس ممكن تتعاقد معاها، إن في ناس فعلا اتعاقدت وسافرت وعملت، وكل ده بشكل مجاني بدون ما ياخد منك أي فلوس أو أي حاجة من حضرتك خالص. طبعا دوت بيبقى بالنسبة لأصحاب الأعمال بتبقى حاجة مميزة جدا، إن أنا بخش عايز موظفين، بدل ما اعمل اعلان انا بخش هنا بجمع موظفين، بشوف الشكل، الخبرة، المظهر، الكورسات، اللغات، السن، كل الحاجات دي واكتر هقدر اعرفها عن طريق طبعا المرتب بتاعك. طبعا انت بتكتب مرتبك ان انت عايز تقبض كام، اقل مبلغ تقبضه كام. فطبعا المبلغ دوت بالنسبه لواحد صاحب عمل بيبقى مبلغ زهيد جدا، فبالنسبه له تبقى انت انسان لقطه وفرصه كويسه جدا ان هو يعلمك وتاخد خبره عنده وتكبر معاه وهكذا. فتطبيق مميز جدا، مفيش اي حد اتكلم عن التطبيق بشكل غير مميز او شكل مش كويس، او ان التطبيق بينصب على حد او بياخد فلوس من حد او بيطلب من حد اي فلوس عشان يوصلك بصاحب العمل او حاجة زي كده. لا، كل ده مش موجود خالص في التطبيق. في مثلا دعوات صاحب العمل بتطلب منه وضع الطلب بتاعك فين، الوظائف المحفوظة، ملفك الشخصي، مين كم واحد بص على ملفك الشخصي. يعني بتقدر تعرف أول بأول. طبعا كل ما بتحسن في السي في بتاعك وفي مظهرك وفي شكلك وفي لغاتك وفي المبلغ السالري اللي انت طالبه، كل ده ما بيسهل عليك أكتر. وكل ما بتبقى متاح أكتر في دول أكتر، برضو بيسهل عليك أكتر. وكل ما كنت انت برضو مش متزوج او مش بتعول او يعني المكان بتاعك اللي هم مثلا الشغل ده شامل السكن، فتبقى انت لوحدك، برضو بيبقى اسهل على طلبات الشغل اللي في السعودية، اللي في قطر، اللي في الامارات، اللي في اي شركات عالمية. تقدر تبدأ من التطبيق دوت عشان توصل لأحسن وظيفة تتمناها وتتخيلها في الوطن العربي بالمرتب اللي انت عايزه. يا ريت لما كنتش عارف تطبيق تعرف بيه غيرك وتشيره لغيرك. يا ريت لو اي معلومة او حاجة ما ذكرتهاش في الفيديو تكتبها لنا في التعليقات. لو عندك تجربة شخصية كويسة او مش كويسة عن التطبيق، يا ريت تذكرنا في التعليقات. بثبت التعليق، احنا هنا لا بنزود ولا بنطبل لتطبيق، ولا احنا بنحط بالارض على تطبيق تاني. احنا كل اللي احنا عايزينه ان احنا نقول الحقيقة للمستخدم، لأي حد عايز يعرف يعني يكمل مع التطبيق ده ولا ما يكملش، او يستمر او يحمل او كده ولا ما يحملش. احنا هنا نبض المستخدم، بنقول له الحقيقة فين عشان ما يلبس في الحيط. شيروا لايك وسبسكرايب للقناة لو ما كنتش عارف التطبيق، واكتب لي في الكومنتات اي تعليق اثبته لك تحت الفيديو.